نشوفوا هذا. What, the movie? What the fuck? How the fuck 5 days ago? I have no idea بلي هادشي طاري ديال Chainsaw Man غادي يخرج movie. This is real MAPPA. علاش ما قلتوش ليا؟ 5 days وما جايب لتني اخبار. لا والله ما بلانش. هذه هي بات مع الحية. Come on، ويلي. ولكن هاد ال plan ديال the movie، I hate ال plan اللي تيديروا ديال ال movies. I don't want this shit. Give me season 24 حلقة ينعل. يلا يلا يلا. Oh my God, oh my God. ريز ريز هادي سميتها ياك؟ انا والله ما خبر. دابا imagine تكون هذا غا شي slide show ولا شي حاجه، فهمتي، تصويره وتيديروا لك ال colors داكشي ديال Word، ماشي WordPress، PowerPoint. والله الا هادشي اللي بان لي. ما كاينش حركه هنا، والله ما كاينه الحركه. وقتاش غادي يخرج هاد ال movie هذا دابا؟ واش ال arc ديال ريز دابا؟ شوف، انا ما نفرجش في season 2 وما نفرجش في ال movie ديال Demon Slayer حيت mad. ولكن اللي في خباري هو انه داكشي اللي كان في ال movie هو اللي داروا مع سبعه الحلقات الاولين، داروهم سبعه الحلقات دين عاوتاني داروا season. Hopefully ما يكونش هذا هو ال case، يعني يديروا ال movie صافي جمع طوي، يكون داكشي مقاد هو هذاك، وما يديروش لنا داك التبرهيش ديال سير واجي سير واجي. واخا انا I don't like plan ديال ال movies، ولكن الا داروا صافي بلا ما يبقاو يديروا داك التبرهيش ديال movie then عاوتاني season then عاوتاني season. ولكن ماشي داك ال season اللي you think، غا ال movie غادي نفرتكوه. هاد مابا هاد هما اللي دخلوا هاد التقحبين هذا الانيم، منين شافوا انه كاين العاقه مع مراكنه وكاين، فهمتي، داكشي ديال ال merches، داكشي ديال تابعينهم، ولاو كيديروها. كاين شحال هادي فين عقلنا على هادشي؟ الا كان كاع شي حاجه، كانت شي حاجه كيكون plan ديال fillers. دابا صافي ما بقاش هكاك. كوكو دابا عاد جاي قط، عاد جاي دابا. صافي تقبتي الورقه اكوكو اقوقو قطن. What the fuck? Okay، عطاتني part 2، عطاتني ال vibes ديال part 2 ديال المهم I shouldn't say حيت نقد نسبويلي. I remember هاد ال plan. Oh my God، عريان. True، حتى هذا ال plan هذا عاقل عليه. 19 minutes. والبارحة الصدمة جيتيش hours. Oh my God. دابا كيفاش بينتين هاد ال plan هذا؟ الناس اللي ما مفرجينش ولا اللي ما قاريينش المانجا، what do you think؟ شنو بان لكم في هاد سميتو، في هاد ال trailer؟ شنو فهمتوا فيه؟ This is where Chainsaw Man goes from a good series to something truly special. This arc was the moment I fell in love with the song. What the hell is this? Que no soy el único que tenía miedo de que solo Eva هيكا سولو. ناري، شحال من سولو قال هذا. باينة دريس ديالهم هذا في التوحد. Muy merecida la película. I legit teared up when I saw her move. Bruh. ناري هادو ما literally literally. هي عمرك درتي ساعة في الجحيم؟ مازال حتى نساليو السيريات الاخرين. غتخرج شي حاجة واعرة. Okay. This really captures perfectly how this arc went. Moment of joy mixed with the bittersweetness. This series has always had such a unique way of handling its characters and their emotions that sometimes you forget it's a shonen. كتعرف المونس؟ Yeah، حتى هو التمارة ياك. Now it's okay to not have season 2 yet. Ray's arc truly deserves to be a movie. Nah, I really want international. Yeah, I'm not a big fan of canon movies, but in that case it makes sense, bro. إنا لله ود أحمد. Like, I mean، فهمتي، كون كان ماه كون درت ماه، كون بركت على ماه.